عسلامة مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نعملوا الكومبليمون تاع الفورماسيون تاع المرة اللي فاتت شفنا الاركيتكتور مونوليتيك وعملنا طلة صغيرة على بلوتو فسرنا الاركيتكتور ميكرو سيرفيس شنيا هي، ومن الاركيتكتور ميكرو سيرفيس كلها خذينا ليتيديون سيرفيس خدمناها عملنا التوتو نتاعو كيفاش، وفي الاخر بالكل عطيتكم كتتذكروا كلوب سيرفيس باش تخدموا votre propre microservice وتخدموه وتقدموه. مباح وصلنا هنا المرة اللي فاتت. اليوم on va essayer d'intégrer les microservices اللي عملناهم club service و étudiant service في الاركيتكتور microservice. قبل كل شيء لازمنا نامبليمونتيو دو سيرفيس مهمين للاركيتكتور اللي هي registration service والgateway service. داكوردو باهي. بخلاف هذاك لازمنا نجوتيو دو ديبوندونس مهمين برشا للميكرو سيرفيس اللي عملناهم اللي هي Erika Discovery Client، يعني منو هكا اي ميكرو سيرفيس باش نصنعوه باش يكون هو كليون من السيرفر نتاع الريجستري. كان تتذكروا المرة اللي فاتت الريجستري هو سي ان سيرفر يكونيكتيو عليه لي ميكرو سيرفيس الكل يسجلوا فيه quelques informations هاتم بعد نعملوا رابيل عليهم. دونك اي ميكرو سيرفيس منو هكا باش يكون كليون من السيرفر نتاع الريجستري، وباش نزيدوهم open fine اللي هي elle va faciliter la communication بين les services en se basant على REST. ثم بعد كيف نزيدو نركزوا فيهم. باهي باش نبداو مع بيتي رابيل على الجيت سيرفيس. قلنا عندنا لي ميكرو سيرفيس نتاعنا كل واحد فيهم il est identifié par l'adresse IP نتاعو، النيميرو دو بور ولي فونكسيوناليتي اللي قدمهم. داكوردو باهي. قلنا كي نحبوا ناكسيديو لي ميكرو سيرفيس نتاعنا نجمو ديريكتومون من ال HTTP كلاينت اللي هو ينجم يكون انجولار رياكت IRC اي HTTP كلاينت، يعني نبعثوا دي روكيت طول للادريس IP هذيك والنيميرو دو بور وناخذوا اللي حاجتنا به معناتها نكومونيكيو مع الاي بي اي. في اركيتكتور ميكرو سيرفيس on préfère centraliser les requêtes اللي نبعثوهم هنا في une passerelle، يعني ما عادش باش نبعثوا لكل واحد فيهم وحده، مش بالضروره نعرفوا كل واحد الادريس اي بي نتاعو شنيا وين موجود نعرف شنو. نجم باغ اكزومبل هذا يكون ديبلويي في بلاصه في على الكلاود فيزيكمون ما نعرفوش عليه وين، يوليو كي نستعملوا جيت واي سيرفيس الانفورماسيون الوحيده اللي نستحقوها هي اسم الميكرو سيرفيس هذاك. دونك نعديو نولي اون ريكيت على ان ميم نيميرو دو بور على ان ميم نيميرو دو بور وي وميم ادريس اي بي، جوست نستحقوا اسم الميكرو سيرفيس واللي فونكسيوناليتي نتاعو. كنت تتذكروا زاد المرة اللي فاتت حكيت اللي الجيت واي سيرفيس السيرفيس تاع الجيت واي يعمل حاجه اخرى باهيه برشا اللي هي اللود بالانسينغ. باغ اكزومبل كي ناخذ واحد من لي ميكرو سيرفيس نتاعنا بدا يولي سورشارجي، يعني فما بوكو دو روكيت ماشيين للميكرو سيرفيس هذايا. اش يعمل وقت الجيت واي سيرفيس؟ يشوف سي الميكرو سيرفيس هذايا il est déployé sur plusieurs instances. كي يلقى اون انستانس اخرى من السيرفيس هذايا عنده اون اوتر انستانس لونسي يولي il va essayer d'équilibrer la charge, il va essayer d'équilibrer la requête بين les deux instances المحلولين. وفما حاجه اخرى با اكزاكتومون عندها علاقه بالجيت واي مي حطيتها هنا ومن بعد تفهموا علاش، اللي هي الكوميونيكاسيون بين الميكرو سيرفيس بيدهم. باغ اكزومبل في كلوب مايكرو سيرفيس حاجتي باش نافيشي لا ليست دي زيتوديون لابارتونون للكلوب. في الميكرو سيرفيس هذايا ما عنديش في الباز دو دوني بلوتو نتاع الميكرو سيرفيس هذايا ما عنديش لي زيتوديون نتاع الكلوب. منينش ناخذهم لي زيتوديون؟ باش ناخذهم من الميكرو سيرفيس هذايا. دونك فما اون كوميونيكاسيون تصير بين لي ميكرو سيرفيس en se basant على REST، ولهنا نجمو نستعملوا REST template ولا open fine اللي باش نستعملوه اليوم. باهي نرجعوا للجيت واي سيرفيس. في الجيت واي سيرفيس قلت المرة اللي فاتت اللي فما دوز امبليمونطاسيون نجمو يكونوا موجودين. فما زول جيت واي اللي قلت لكم عملته نتفليكس، وفما سبرينغ كلاود جيت واي اللي باش نستعملوها احنا اليوم. وانتو تشوفوا اللي سي تري سامبل، سي ان سيرفيس تكنيك هو جوست كيلكو كونفيغوراسيون وكا. باهي بعد جيت واي سيرفيس حكينا على ريجستريشن سيرفيس. شنو هو الكونسيبت تاع ريجستريشن؟ ان فيت كل واحد من لي ميكرو سيرفيس
quand il va être déployé, il va s'enregistrer في السيرفر نتاع اوريكا هذايا. شنو باش يسجل؟ باش يسجل اسمه، اسم الميكرو سيرفيس، النيميرو دو بور نتاعو والادريس اي بي نتاعو، وحتى الجيت واي باش يسجل روحو. ان فيت من بعد الجيت واي وقت اللي حاجته بان ميكرو سيرفيس ما هو باش يتعدلو جوست النيم، دونك باش يكونيكتي على الريجستريشن سيرفيس باش يعطيه النيم وباش ياخذ النيميرو دو بور والادريس اي بي، من غادي ينجم يعمل الروتينغ نتاعو. داكوردو باهي. الريجستريشن سيرفيس هذه هي الانترفاس نتاع الاوريكا. بخلاف الحاجات هيكوما تزيد تقول له اسكو السيرفيس اب والا داون، والا اسكو هو سورشارجي والا لا. دونك يقدم لك حاجه معينه تخليك تعرف وقتاش تعمل لود بالانسينغ، وقتاش تعمل ليكيليبراج دو شارج. كيما قلت زاد ريجستريشن سيرفيس كيف عملته نتفليكس، ونتفليكس عامله برشا حاجات في كل ما هو عنده علاقه بسبرينغ كلاود في الاركتيكتور تاع الميكرو سيرفيس. وديما كيما قلت زاده باش يسجلوا 3 حاجات اللي هما اسم الميكرو سيرفيس، الادريس اي بي والنيميرو دو بور. باهي حتى لهنا اسكو واضح ولا لا؟ تمام. باهي تري بيان تري بيان. باهي دونك اليوم باش نعملوا لامبليمونطاسيون نتاع اوريكا ريجستريشن سيرفيس. C'est un service technique qui est très simple, c'est على الاخر. جوست وقت باش نصنعوا البروجي نتاعنا باش نحطوا له الديبوندونس هذايا اوريكا سيرفر هكاها باش نعملوا الديبوندونس هذايا، ومن بعد في الاركتيكتور كي سورا جينيري عندنا بطبيعتنا المين وعندنا الابليكيشن دوت بروبرتيز اللي فيها كونفيغوراسيون. في الكونفيغوراسيون انا حطيت هنا نيميرو دو بور اللي هو 8761، اما حتى كان ما حطيتوش زايد، حتى كان ما حطيتوش عادي، خاطر اوتوماتيكمون سي ان بور بار ديفو يتحط هذايا. اما حطيته كيما نقولوا احنا باش تعرفوا اللي هذاك هو البور اللي تيكزيكوت عليه الاوريكا. وفما دو زوتر كونفيغوراسيون باش نقول له اللي يا اوريكا ما تسجلش روحك، فما في الليست نتاع الانجسترومون نتاع لي سيرفيس جوست نقول الاوريكا بيسكو هو بيدو سيرفر ما عندك علاش تسجل في روحك. داكوردو. وهنا في المين جوست نجدو انوتيشن باش نقولوا enable اوريكا سيرفيس. هذايا هو الكود الوحيد في الامبليمونطاسيون تاع الاوريكا سيرفيس. نتعداو للجيت واي. الجيت واي كيف سي تري سامبل، فيه كيما قلت قبيلي اوريكا ديسكفري كلاينتس، اي حاجه باش تكونيكتي على الاوريكا باش تكون عندها ديبوندونس هذايا نتاع الديسكفري كلاينتس. كل سيرفيس باش يكونيكتي على اوريكا هو كلاينت من سيرفر اوريكا. داكوردو. وعنده ديبوندونس هذايا الجيت واي Spring Cloud Routing اللي هو c'est notre passerelle, c'est notre gateway. كيف الستركتور نتاعنا هنا اللي سامبل واضحه، عندنا جوست المين والكونفيغوراسيون application dot properties. في الكونفيغوراسيون اخترت ان نيميرو دو بور 88 لهنا منه هكا كل سيرفيس نفس الشيء باش يكونيكتي على اوريكا باش نوليو نزيدوا له هذه، باش نوليو نزيدوا له النيم نتاع السيرفيس هذاك، خاطر باش نوليو نعقلوه بالنيم نتاعو. دونك هنا سميتو جيت واي، وباش نزيدو لي دو كونفيغوراسيون هذوما اللي هما نانيبليو ناكتيفيو الكونيكسيون اوريكا نحطوها ترو، ولهنا باش نقولوا له لونجسترومون في اوريكا اون فا بريفيري لونجسترومون بار ادريس اي بي. باهي ولهنا في المين نتاعنا on va créer une méthode annotée bin qui va effectuer le routage dynamique نتاع لي روكيت اللي يجيو. دونك ايت الميثود هذايا كيما نقولوا احنا اي روكيت باش تجيها باش تخدم خدمتها تعديها لوريكا وترجع وتاخذ اللي حاجتها بيه وتعمل لك ان روتاج ديناميك من غير ما تقعد تكتب في كل حاجه كيفاش. باهي نعطيكم ان بيت اكزومبل هنا عشان ما نبقاش بعيد. فوالا باهي ريت كان جينا ماناش نستعملوا في اوريكا وجوست نحبوا نستعملوا جيت واي كهو، رانا باش ناسينا نكتبوا حاجه كيما هكا، باش نكتبوا configuration static application.yml نحطوا كيما نقولوا احنا كل URI شنيا، شنو هو الباس اللي نمشيو لهم، شنو هما كل شيء يعني يتحط بطريقه ستاتيك. احنا كي نخدموا في اركتيكتور ميكرو سيرفيس ماذا بينا نخدموا بحاجه ديناميك. دونك ماش نستعملوا هذايا، بل نستعملوا السيرفر نتاع اوريكا ونربطوه بالجيت واي بالطريقه هذيا بالميثود لانوتي هذايا. به
نتعداو لين روكيت باش نفسر لكم اكثر كيفاش تصير العمليه. دونك عندنا اون روكيت دو تيب جيت على اللوكال هوست هنا اما هو لادريس اي بي على النيميرو دو بور 888. دونك باش نبعث للجيت واي سيرفيس وجوست هنا باش نقولوا له اسم الميكرو سيرفيس اللي نحبوا نحكيو معاه والفونكسيوناليتي نتاعو. داكوردو باهي هنا باش نبعثوا الروكيت للجيت واي سيرفيس. الروكيت هذيك سورا انفويي للريجستريشن سيرفيس. في الريجستريشن سيرفيس بعثت له انا الاسم نتاع الميكرو سيرفيس اللي حاجتي بيه باش يرجع لي حاجتين اللي هما الادريس اي بي والنيميرو دو بور. توا انا في الجيت واي عرفتو السيرفيس وين موجود، نبعث له الروكيت نتاعي وباش يرجع لي ريبونس ومن بعد من الجيت واي ترجع ريبونس لل HTTP كلاينت. جو بونس الحكايه هذيا واضحه. توا باش نحاولوا نامبليمونتيوها في الكود. دونك جيب لنا نيو بروجيكت. باهي كالعاده في البروجي نتاعنا لهنا نسميو UC. نبداو بالأوريكا سيرفيس. أوريكا سيرفيس 8 نيكست. باهي كيما قلت قبيلي فما دو ديبوندونس بلوتو واحدة باركوني اللي هو سيرفور نتاع أوريكا من هي. دونك هذايا سي نوتخ سيرفور نتاع أوريكا. نيكست. باهي أنا باش نسجلو لحظة برك. ديجا هنا كنت تشوفوا معايا حضرت اون اركيتكتور، حضرت 4 دوسي فارغين، واحدة للأوريكا، واحدة للجيت واي، واحدة للستودنت، واحدة للكلوب. داكوردو باهي. دونك هذايا سي الأوريكا نتاعنا، دونك نحطوه في الدوسي الأوريكا. اوكي باهي تري بيان. فينيش نيو ويندو. باهي دونك قلت لكم هذه هي الاركيتكتور. فما الكونفيغوراسيون وفما المين. كونفيغوراسيون حاجة واضحة حاجة سامبل و باش نعملوها كوبي كولي دايوغ. باهي الأوريكا ريجستري هذوما اللي فسرتهم قبيليكا. النيميرو دو بور باش نقولوا لي ميساج تروحوا باش نجيو هنا باش نعملو انيبل أوريكا سيرفر. داكوردو باهي باش نحاولو نصيو هذايا جوست باش تاخدو فكرة على الانترفاس جرافيك وفاش تاكسيديو لها. باهي تري بيان. نسينا في 150 نجيو هوني لوكال هوست 61. هذايا هي الانترفاس نتاع سبرينغ أوريكا نتاع الأوريكا سيرفيس نتاعنا. هنا وقت اللي باش نحطو حاجات يكونيكتيو علينا على الأوريكا باش يكونوا موجودين هوني. باهي نتعداو هذايا كملناه معناتها ما عملنا شيء هنا، جوست عملنا كلي لي كونفيغوراسيون وزدنا انوتيشن وكان عندنا ان سيرفيس ان سيرفور بلوتو نتاع ريجستريشن حاضر وجو باهي. هذيك القوة كي تخدم في فريم وركس كيما هكا، جوست تركز على الكود اللي بيه الفايدة اللي باش نتعداو له من بعد. باهي تو باش نخدمو الجيت واي. الجيت واي كيف ماشي ماشي هنا في البيت. نيكست. دونك قلنا حاجتين. الجيت واي نتاعنا بويسكو هو باش يكونيكتي على الأوريكا سيرفر، دونك سي ان كليون في النهاية. قبيليك استعملنا سيرفر، توا هدايا سي ان كليون من الأوريكا سيرفر. كيف باش يكون عنده روتينغ ولا باش يكون هو الجيت واي نتاعنا، سي لا باسكال نتاعنا. باهي نيكست. لهنا ام اس
bon là هنا très bien new window كيف نفس الشيء c'est un service technique تاع configuration سهل برشا نفس لي بروبريتي نفس لي كونفيغوراسيون باش تعاون والحاجه الباهيه اللي باش تخدم مره برك فينالمون الجيت واي سيرفيس والاوريكا سيرفيس باش تخدموا مره برك باش يتحطوا في الجيت في ان بروجي ومن بعد باش تركز جوست على لي ميكرو سيرفيس بيدهم دونك هنا كيف باش نجي ناخذ كونفيغوراسيون هذه النيميرو دو بور حطيته ايتودي نجم نحط اللي نحب عطيته نيم جيت واي هو النيم نتاعنا وحطيت سبرينغ كلاود ديسكفر هذايا انيبليتها معناتها رديتها ترو الكونيكسيون مع اوريكا ولهنا قلت له بريفير الاي دي ادرس وهوني باش نعملوا الميثود نتاعنا لانوتيبلين اللي باش تعمل لنا لو روتاج ديناميك دونك هذه هي الميثود بون هنا لازمني نمبرتيها باهي هذا كيف لانسيو très bien هوني كان باش كان باش on va rafraîchir la page في السيرفر باش نلاحظوا اللي ولا عندنا ان سيرفيس كونيكتي على السيرفر نتاعنا واللي البور نتاعو 888 هذا اسمه هوني خاطرني نخدم على لوكال هوست جاتني الديسكتوب مي سينون نورمالمون يجيكم ادرس اي بي باهي توا باش نعملو ان سيرفيس كيما عملناه المره اللي فاتت نتاع ايتيديون فيس ا فيس عملها لي خاطر استانسنا نورمالمون باهي اف اس بي اوسي لهنا اوسي ستودنت نيو ويندو باهي باش نزرب شويه في الكود خاطر ديجا عملناه المره اللي فاتت كان فما دي كيستيون وقفوني داكوردو كونفيغوراسيون تاع العاده تاع المره اللي فاتت اللي استعملناها في لوتر فوا هي هاي استانسنا بها نورمالمون كونفيغوراسيون هذه خاطر باش تعاود لهنا باش نبدل اسم الباز دوني يوسي ستودنت بس دونك هنا نعاود نفسرها رابيدمون باش يكونيكتي على النيميرو دو بور هذايا اليو ار ال نتاع داتابيز هذوما لي بارامتر نتاع داتابيز هذايا الدرايفر نتاعك هذايا الطريقه اللي باش يكونيكتي بلوتو الطريقه اللي باش تصنع بها لي تابل قلنا فما بليزيور كرييت وابديت وغيره هنا الدياليكت اللي باش يستعمل باش يحكي بيه مع الاس كيو ال باش نزيدو هذوما استنوني باش نزيدو كونه باش يكونيكتي على اوريكا واللي احنا نحبوه يستعمل لادريس اي بي ولهنا باش نعطيوه نيم بيسكو اي ميكرو سيرفيس نصنعوه منه هكا باش يولي معروف بالنيم نتاعو دونك لهنا ستودنت ms mais rapidement باش نصنع لونتيتي ستودنت entities باش يكون عندها private long id private string name شنو اخر normalement برا private string last name باهي هذايا باش تكون une entité GPA entity باش يكون عندها الجيترز والسيترز لهنا سطرها لك خاطر لازم يكون عندها ID والاي دي لازم يكون generated value الاستراتيجي نتاع generation نتاعنا هي identity ولا auto ما يقلقش باهي تري بيان من لونتيتي توا بيان سور بعد لونتيتي باش نصنع الريبوزيتوري نتاعك repositories
student هنا الكود اللي normalement استعملناه برشا extend GPA repository c'est très simple juste تعديله en paramètre l'entité اللي استعمل فيها student وتعديله التيب نتاع الاي دي نتاعو هنا لون وهذا كما فسرت المره اللي فاتت il va générer toutes les méthodes اللي باش تستعملهم في كروت في اجو اي حاجه عندها علاقه بباز دوني جوست بالسطر هذايا باش يكونوا جينيري به هنا باش نعملوا كوش ويب ديريكتومون كنترولرز نتاعنا student controller اللي هو rest controller هوني request mapping نزيدوها نحطوها هنا /API نعملوا دو ميثود خاطر هذوم لي دو ميثود اللي باش نستحقوهم في التوتو نتاع اليوم مي سينون تنجموا تحطوا قد ما تحبوا ميثودات بيان سور دونك شنو هي الميثود الاولانيه الميثود باش ترجع لي student get student by id هوني باش نعطيها long id نتاع student باهي id نتاع student باش تكون get mapping باهي /students/ يعني باش نعديو لها الاي دي في الريكوست دونك هوني باش نزيدوها path variable ونزيدوها ميسالش النيم id باهي انتيبل باش ترجع student دونك return باهي bien sûr لازمنا نوتويرديو student repository student repository هذا نورمالمون كود استنسنا بيه هنا باش نعملو find by id باش نعديلو id student وباش نعملو get منو هكا كي باش تعملو get préféré انكم تستعملوا find by id ومن بعد get على انكم تستعملوا get by id طول داكوردو باهي باش نعملوا une autre méthode باش ترجع لنا une liste de students get all مش تاخذ حتى شيء وباش ترجع لي return student find out باهي هذايا باش تكون كيف get mapping على student normalement كهو باهي ننتي باهي j'ai oublié bon الباز دو دوني بيان سور ما عنديش باز دو دوني اسمها هكا دونك عادي يخرج لك اكسبسيون لازم نصنع الداتابيز نتاعي باهي دونك on va créer une nouvelle database باش يكون اسمها هكا c'est bon et aussi MS student فرد مرة خنزيدو des étudiants هنا command line runner باش نعديو لها student repository باش تكون بين نجكتيوها لهنا return هذا الكود اللي برسمي يتعاود في كل ميكرو سيرفيس لهنا student repository save new student
خلنا نعملو براي نول دالي بون خلنا نعملو بليزيور سامحوني نعملو student equal عطينا 4 نحطو طيب Mais donc student 1 student 2 1 2 3 دونك هنا اللي باش نسجلوها اللي هو هذا الان و 2 و 3 باهي نعاودو ننسيو Très bien, très bien. Donc, on va actualiser. صنع لنا تابل ستودنت نتاعنا فيها اللي حاطيناهم كي نجيو نرفريشيو اوريكا توا خرجونا بخلاف الجيت واي فما ستودنت ام اس توا اون فا اسيي دانتراجير مع الاي بي اي نتاع ستودنت هذا نحلو هوني اون فا انتراجير باسمو مرة هذه باش نحاولو دونك student ms من هنا كيما تشوفوا local host 888 من بعد student ms من هنا slash api slash student normalement من هنا حطيت api ومن هنا student on va essayer لحظة برك c'est bon رجع لي la liste تاع tous les étudiants ولهنا كيما تلاحظوا تعديت بالجيت واي ما حطيتش النيميرو دو بور هذايا ما تعديتش بالستودنت مي باغ كونطخ تعديت بالجيت واي نتاعي جوست عديت له اسم الميكرو سيرفيس لهنا الماجي نتاع الجيت واي والاوريكا باهي واضح لتوا كان فما كيستيون اليزي باهي تري بيان توا باش نتعداو للبارتي اللي بالنسبه ليا من اهم لي بارتي دونك قلنا هنا فسرنا كيفاش صارت للروكيت هذيك كيفاش مشات كيفاش جات توا باش نتعداو ان اوتر تيب دو روكيت بون سي با ان اوتر تيب سي لا ميم روكيت اما المره هذه على الكلوب مايكرو سيرفيس كيف l'adresse IP نتاعنا لوكال هوست نيميرو دو بور 88 ما تعدينا بالجيت واي المره هذه عيطنا للكلوب كلوب مايكرو سيرفيس وطلبنا له باش يعطينا الليست نتاع الكلوبس with students هذه الحاجه من قبل اللي كان نحكي عليها وقت اللي الكلوب باش يرجع لنا الليست نتاع ستودنتس الستودنتس ماهمش موجودين في الباز دو دوني نتاع الكلوب موجودين في الباز دو دوني نتاع ستودنتس باهي دونك اوزو كيفاش تصير العمليه دونك الروكيت باش تبعث كيما قبيليك الجيت واي سيرفيس من بعد غراس او نوم نتاع السيرفيس الريجستريشن سيرفيس باش تعرف الادريس اي بي والنيميرو دو بور باش ترجعهم للجيت واي من بعد الجيت واي باش تبعث الروكيت ديريكتومون للكلوب مايكرو سيرفيس باهي هوني الكلوب مايكرو سيرفيس وقت اللي حاجته بالليست دي ستوديون اللي ابارتينيو ان كلوب معين لازم يتعدى للستودنت مايكرو سيرفيس باش ياخذ من عنده جيت ستودنت لان باش يخدم خدمته باش يصفي عليهم ستودنت يعمل فلتر ولا باش يعمل بهم اللي يحب ومن بعد باش يرجع من ريبونس للجيت واي سيرفيس ومن بعد ترجع الريبونس للاتش تي بي كلاينت احنا اليوم البارتي اللي باش نركز عليها في الكود ان شاء الله هي البارتي هذه اللي باش نخدموا بها اوبن فاين باهي
دونك كان تتذكروا عطيته لكم ديجا ان اكزرسيس الكلوب سيرفيس هذايا اون فا لامبليمونتي اليوم ان شاء الله. به الميكرو سيرفيس الكلوب مايكرو سيرفيس شنو هما لي اتريبيو نتاعو؟ عنده ان اي دي دو تيب لونغ، عنده نيم دو تيب سترينغ، عنده اي دي بريزيدنت اللي هو الفورين كي نتاع ستودنت اللي هنا باش يعرف الاي دي البريزيدنت تاعو اترافير الاي دي دونك دو تيب لونغ. زادا باش نزيدوهم مره هذه دو زوتر اتريبيو اللي هما بريزيدنت دو تيب ستودنت وليست نتاع ستودنت سميتها ستودنتس هنا اللي هي دو تيب ليست نتاع ستودنت. داكوردو. به لي ميثود اللي باش نعملوهم احنا اليوم في الميكرو سيرفيس هذايا on va essayer d'affecter un président à un club باش نحاولوا نافيشيو un club donné avec son président ومن بعد باش نحاولوا نافيكتيو un club un étudiant plutôt à un club باش نحاولوا نافيشيو le club complet معناتها نافيشي les données نتاع الكلوب ونافيشي معاه راهو l'étudiant الفلاني دالي باغ اكزومبل هاو اسمه هاو لقبه هاو شنو هو هذا راهو بريزيدون تاعك وباش نافيشيو تحته الليست نتاع لي زيتيديون اللي ابارتينيو للكلوب هذاك الكل بالطريقه هذيا نشوفوها كيفاش. ومن بعد on va essayer d'afficher la liste complète نتاع tous les clubs avec leurs présidents et leurs étudiants. داكوردو. الكونيكسيون كيما قلت باش تصير اوبن فاين بين الكلوب الكوميونيكاسيون بين لي ميكرو سيرفيس اوبن فاين. لمحه صغيره على الكود هوني في الكلوب سيرفيس باش نستعملوا لي ديبوندونس نتاع القاعده وباش نزيدوهم كيما قلت وعاودت الديبوندونس هذايا نتاع اوريكا ديسكفري كلاينت واوبن فاين. باهي نعملوا طله صغيره على الاركتيكتور. المره هذه فما جديد نورمالمون. المره اللي فاتت ملي كنت عامل انتيتيز كهو وليت قسمت دو باكيج واحده باكيج انتيتي واحده باكيج موديل. به دونك هنا الكلاس كلوب نتاعي انوتي انتيتي فيها لي اتريبيو اللي حكيت عليهم من قبيلي الاي دي والنيم والاي دي بريزيدنت وفيها لي دو اتريبيو هذوما اللي باش ياخذ اللي هما دو تيب ستودنت ولا ليست ستودنت. ستودنت حد ذاته ماهوش انتيتي في السيرفيس هذايا موجود في سيرفيس اخر وفي الباز دو دوني نتاع الكلوب سيرفيس ما عنديش ستودنت. باهي دونك هنا كان انا حاجتي باش نمانيبولي ستودنتس نصنع اون كلاس ستودنت كي ماهيش باش تكون عندها علاقه بالباز دوني ماهيش تسجل في الباز دوني. دونك على هيك وصلتهم هنا ستودنت ماهيش انتيتي ماهيش حاجه تسجل في الباز دوني وفيها نفس لي اتريبيو اللي موجودين في السيرفيس الاخر étudiant سيرفيس باش ناخذوا الكلاس ستودنت نتاعها باش ناخذوا لها لي زونتيتي باش نجموا نستعملوها في افيشاج في حاجه وباش نحطوها في نوتر موديل واضح نتصور حتى لهوني. دونك بيان سور لي كونفيغوراسيون نتصور هنا مفهومين. به نفسروا توا ترانزيانت نفسروها توا به هنا وقت اللي نانوتيوها انتيتي الجي بي او هايبرنيت باش يحاول il va essayer de transformer la classe اللي باش نحطوها له en une table في الباز دو دوني. دونك هنا لاي دي دو تيب لونغ على ريغور باش ينجم يلقى يردوا باغ اكزومبل بيك انت ويلقى له كولون في التابل. لهنا سترين كيف ينجموا يردوا فارشار ويلقى له بلاصه في التابل. لا دي هنا لون كيف. باغ كونطخ هنا ستودنت اسكو ينجم يلقى له ترانسفورماسيون ستودنت اسكو عنده ان تيب دو فاريابل بريديفيني في الاسكيوال ولا غيره باش ينجم يستوكي ستودنت ما ينجمش. دونك على هيك هنا نقولوا له اللي لي دو اتريبيو هذوما التيب نتاعهم بلوتو نانوتيهم ترانزيانت بمعنى ما تسجلهمليش الباز دوني راني باش نخدم بهم اما ما تسجلهمليش الباز دوني. باهي كان للي خدموا ماني تو ماني الوان تو ماني لي اسوسياسيون كي تخدم له هكا
تكتب له par exemple un type ما يعرفوش هو ما ينجمش يترانسفورميه، كان تحط فوق ولا نوتيشن ماني تو ماني ولا مان تو ماني تتنحى لك الايرور انه يسطرها لك هو، خاطر باش يسطرها لك من غير ترانزيانت. كي تحط له وان تو ماني ولا ماني تو ماني ولا وان تو ماني، يعرف اللي انت الاتريبيو هذاك باش تخدم به المابينغ. داكوردو. اور هنا بويسكو لي باز دو دوني ما همش فرد بلاصه، ما نجموش نخدموا بالمابينغ نتاع جي بي اي اللي مسهل لنا بيه الخدمه، باش نستعملوا نوتر بروبر مابينغ وباش نحاولوا نامبليمونتيوه احنا الحكايه هذيا. على هيك استعملت لهنا ترانزيانت. باهي واضح هوني ولا فما كيستيون؟ يوسف جست كيفاش ما فهمتش شنو اللي تحتاج في الباز دوني، هذا اللي دخلني بعض. شنو اللي ما فهمتوش حتى؟ شنو كيفاش شنو اللي تحتاج في الباز دوني وشنو اللي ولا؟ باهي تري بيان، باهي كيستيون باهي. ريت هوني في باهي في ستودنت نتاعنا عندك ان اي دي، وقت اللي باش نحطوه انوتي انتيتي هكا باش يحاول يترانسفورمي اي واحد من لي زاتريبيو هذوما لون كولون في داتابيس. دونك الاي دي هذايا صنع لها الكولون اي دي، النيم هذايا صنع له كولون نيم، واللاست نيم كيف لي كولون اللي صنعهم هوني كل واحده منهم عندها تيب. هذايا باغ اكزومبل فارتشار، هذايا بيك انت ولا حاجه من النوع هذايا. لهنا الفريم ورك اللي هو جي بي اي il peut faire la transformation. Par contre كان نجيه انا نزيدو لهنا برايفت par exemple كلوب، اولا ما عندوش كلوب هنا كلوب، ثانيا ما عندوش باش يفا ترانسفورمي الكلوب، ما نجمش يصنع لي هنا حاجه اسمها كلوب وقت اللي هو ما عندوش ليكيفالون تاع كلوب يعني. على هيك تولي نزيدوه ترانزيانت. اور بون من بعد تشوفوا في الكود تفهموا اخير في الكود الاخر. دونك نعرفش سي جي ريبوندو ا تي كيستيون ولا لا. ايه فهمتك صح. باهي تري بيان. دونك نرجع هوني. دونك عندنا لهنا الموديل كما فسرت هذا تري بيان. زادت ان باكيج اوبن فاين. باهي الاوبن فاين كيما قلت وعاودت هو اللي باش يفورني لي لي فونكسيون اللي حاجتي بهم من الميكرو سيرفيس الاخر. داكوردو. دونك هنا جي ديفيني دو ميثود اللي هي واحده get student باش ناخذ الستودنت باي الاي دي نتاعو، اللي هي نفس الميثود اللي خدمتها انا هوني اللي عملناها تو في الكنترولر. داكوردو. يعني انا في الاوبن فاين في ان سيرفيس اخر كي نكتب get mapping ونعدي له الحاجه هذيا، il va communiquer مع الاي بي اي نتاع الميكرو سيرفيس هذا، il va communiquer فوالا مع هذه، il va communiquer مع ستار هذايا وباش ياخذ لي زانفورماسيون، باش ياخذ اللي حاجته به. باغ اكزومبل هنا get mapping اي بي اي ستودنتس باش يعيط لهنا اي بي اي ستودنتس باش ياخذ الليسته هذيا، il va les récupérer هنا باش تكون كي باش نعيط للميثود هذيا باش ترجع لي لا ليست دي ستوديون. دونك هذيك قوه الاوبن فاين. داكوردو. به وقت اللي باش نستعملوا اوبن فاين لازمنا نزيدوا لهنا في الانترفاس اللي باش نصنعوها لازمنا نزيدوا فايند كلاينت ونحطوا بويسكو توا باش نوليو نعرفوا لي ميكرو سيرفيس نتاعنا الكل بالنيم، نحطوا النيم نتاعو. داكوردو. باغ كونطخ هنا كان مانيش باش نستعديو بالجيت واي وما مانيش في اركيتكتور ميكرو سيرفيس، نجموا نستعملوا اوبن فاين كمان نوليو نحطوا اليو ار ال. به حاجه اخرى كي نستعملوا اوبن فاين في المين نتاعك لازمك تزيد enable find clients، هذه لازم تكون موجوده زاد. هذه هي الكونفيغوراسيون الكل في الكل نتاع الفاين، يعني حاجه بالرسمي سامبل. باهي نتعداو لون ميثود. حاولت ما ترجعوش، ما هي في الحقيقه مش طويله، اما انا حاولت نطولها كيما نقولوا احنا باش نوريكم اليوتيليتي نتاع الثلاثه هذا. حاولوا ركزوا فيها شويه حتى كي ما فهمتوهاش تو، ثم بعد وقت نعملوا ديمونستراسيون تاع الكود زيدوا تفهموا. باهي دونك هنا في السيرفيس نتاعي انا تو
في l'implémentation تاع سيرفيس. في l'implémentation تاع سيرفيس باش نستحق 3 ديبوندونس زوز الاولانيين تفسرهم من بعد نرجع لها الثالثه. باهي ديبوندونس الاولانيه هي الاوبن فاين نتاعي ستودنت ريست كلاينت اللي باش نريكوبيري منه اي حاجه عندها علاقه بالستودنت. انا تو الكلاب نحب ريكوبيري ستودنت معين ولا ليست نتاع ستودنتس ولا اللي هو باش نستحق الانترفاس نتاع الاوبن فاين اللي وريتكم كيفاش تكتبوها قبيل. وبيان سور باش نستعملوا الكلوب ريبوزيتوري اللي فيها لي ميثود ولي فونكسيوناليتي الكل اللي باش تخلينا نعملوا اكسي للباز دو دوني باش نفسخوا باش نسوفغاردي باش نعملوا كل شيء. وهذايا تنشوفوها شويه اخرى. باهي هذايا حاولت نعمل اون ميثود باش ترجع لي ان كلوب كامل بمعنى لو كلوب في وسطو البريزيدون نتاعو شكون ومعاه الليست نتاع لي زيتيديون نتاعو. باهي نعملوا طاله صغيره على الكلوب. من الاول جي ديكلاري اون فاريابل كلوب عديت فيها find by id للكلوب اللي حاجتي بيه. دونك احنا باش نعديو لها باغ اكزومبل الكلوب الاولاني باش ريكيبيريوه ساعه نعرفوا شكون باغ اكزومبل لي سي باش نشوفوا اسكو لو بريزيدون نتاعو get president id déjà il a été attribué ولا لا. كان le président موجود ماهوش nul on va trouver ce président من liste نتاع les étudiants. donc كيما تشوفوا هنا j'ai déclaré un étudiant استعملت find open find اللي هي student rest client هوني عديت لها الميثود اللي وريت لكم قبيلي get student وعديت لها الايدي نتاع student. دونك عملت club get president id. واضحين الاسره هذوما؟ اي واضح. باهي دونك من بعد ما تاكدت اللي بريزيدنت موجود وخذيت الستودنت هذاك البريزيدنت بيدو هنا جي عملت سيت للبريزيدنت في الكلوب. دونك عملت كلوب بوان سيت بريزيدنت وعديت له ليتوديون اللي خذيته من الباز دو دوني الاخرى. باهي توا انا بيسكو خذيت ليتوديون بلوتو البريزيدون نتاع الكلوب لازمني ناخذ ليستا نتاع لي زيتوديون الكل اللي ابارتونيو للكلوب. باهي نرجع بكم شويه لتالي توا هوني نحب نسال السؤال. نتصور محمد والا رانيا والا اللي يخدموا حاجه عندها علاقه بالماني تو ماني ينجموا يجاوبوني. كان جينا عندنا دو زونتيتي احسبوها ستودنت هذايا انتيتي باهي تاكوردو وعندنا دو ليست. هذايا فيها ليست نتاع ستودنتس الكلوب عنده ليست نتاع ستودنت والستودنت عنده ليست نتاع كلوب وفما اون ريلاسيون بيناتهم هي ماني تو ماني. دونك هنا plusieurs étudiants y appartenaient à plusieurs clubs ولهنا plusieurs clubs يحتويوا على plusieurs étudiants. ما نعرفش كيفاش فورميلاسيون. ان توكا لهنا كل واحده من لي زونتيتي نتاعنا فيها سيت ولا ليست ولا اللي تحبوا انوتي ماني تو ماني. هنا وقت اللي باش نكزيكوتيو الكود شنو باش يصير في الباز دوني؟ شنو باش يصنع لك الجي بي ا؟ شكون ينجم يجاوبني؟ باش نربطوا بين لي دو باز بلوتو لي دو تابل سامحوني لي دو تابل كي يبدا عندنا ماني تو ماني. نورمالمون باش تصنع تابل جديده اللي هي ايتيديون كلوب. اكزاكتومون يعطيك الصحه محمد. دونك كي نستعملوا الماني تو ماني على دو زونتيتي على دو اتريبيو بالطريقه هذيك باش تصنعنا اون تابل دو جوانتور تتسمى اللي هي باش تتسجل فيها اي كلوب مقابله شكون ليتوديون اي اتوديون مقابله يابارتيني انا كلوب. دونك الجوانتور هذيك هي باش تصير باش تتسجل بلوتو في اون تابل دو جوانتور فيها لي دو داكوردو. باهي هنا ما نجمش نخدم بالماني تو ماني خاطر لي دو تابل ماهمش موجودين في ارض البلاصه. دونك جي اسيي انا حاولت اني نقلد الحاجه هذيك خاطر فينالمون راهي بروغراماسيون تشوف حاجات كيفاش خدمت تحاولهم تشوف لوبتيمال نتاعهم تقلدهم تبدلهم. دونك حاولت نقلد نفس الكونسيبت وصنعت اون انتيتي مره هذه باش تسجل في الباز دوني سميتها ستودنت اكس كلوبس داكوردو. ستودنت اكس كلوبس هذايا باش نسجل فيها
باش تكون هي تاب دو جوانتور اللي باش نسجل فيها كل اتيديون مقابلو انا كلوب، كل كلوب مقابلو انا اتيديون. باهي دونك هنا عملت اون ليست فيها لي ليني نتاع التاب دو جوانتور هذايا، وعملت فيها في الريبوزيتوري نتاعها عملت اون ميثود كيما تذكروا هنا وقت اللي نسمعوا الميثود واحد في واحد جينيري لك الكود اس كيو ال نتاعك. دونك هنا الميثود find by club ID. دونك اي كلوب اي بلوتو اي اتيديون مقابلو الكلوب اي دي هذايا باغ اكزومبل في الباز دوني نتاعنا في التابل هذايا بلوتو عندنا كلوب 1 مقابلو اتيديون 1، كلوب 1 مقابلو اتيديون 3، كلوب 1 مقابلو اتيديون 4. دونك اي ليني موجود فيها كلوب 1 باش تتسجل لي في الليسته هذايا. باهي من بعد صنعت اون ليست ديتيديون فارغه وعملت فور ايتش. باهي حاولوا ركزوا معايا شويه في فور ايتش. هنا جي كيما نقولوا احنا شفت لي زيليمون اللي موجودين في ستودنت اكس كلوبز هذايا في الليني نتاع التابل دو جوانتور نتاعي. من كل واحد فيهم من كل ليني نتاع التابل دو جوانتور جي ريكوبيري لاي دي نتاع ليتيديون. دونك اللي سميتهم قبيلي ليتيديون 1 و 3 و 4. باهي واش عملت اخر؟ اش عملت بيه هذاك؟ عملت الليست نتاع ستودنت، كل الليست هذيك كل مره باش نزيد فيها ليتيديون اللي لاي دي نتاعو هذايا. باهي دونك انا كونيكتيت على الاي بي اي نتاع المايكرو سيرفيس الاخر نتاع اتيديون سيرفيس. خديت ليتيديون عملت جيت اتيديون، ليتيديون اللي الاي دي نتاعو هنا مقابل الاي دي نتاع الكلوب 1 هذايا الاولاني. دونك ستودنت اكس كلوب 1 الاولاني الثاني الثالث لين تكمل الليست هذايا. دونك لهنا في الاخر باش يكون عندنا اون ليست ديتيديون فيها لي زيتيديون الكل اللي يابارتونيو للكلوب اللي الاي دي نتاعو هذه. باهي تنجم تكون معقده شويه مي راي سامبل على الاخر. جوست انا كيما نقولوا احنا مركزه شويه كود برشا كود في وسط بعض. باهي ومن بعد في الاخر عملت كلوب بونسيت ستودنت عديت له الليست هذيك نتاع ستودنت وفي الاخر عملت له ريتيرن كلوب. باهي اسكو واضحه مش واضحه؟ قولوا لي. باهي فهمت. باهي تري بيان. توا اللي كنت نحكي فيه الكل باش نصنعو باش نعملو لامبليمونطاسيون نتاعو. دونك كالعادة FSP دونك هوني سي كلاب سيرفيس نيكست. باهي لي ديبوندونس نتاع العادة ديف تولز نبوك سبرينغ ويب ريست ريبوزيتوري في الاس كيو ال الجي بي ا بيان سور اهم حاجة. الماي اس كيو ال نخدم ماي اس كيو ال لهنا وينك هو كالعادة سي ان كليون من اوريكا. ولهنا باش نستعملو اوبن فاين. هنا باش يكون مهم الاوبن فاين. نيكست باش يقلب لي هذا ام اس توتو اكزاكتومون. دونك هذا هوني finish a new window. باهي الكونفيغوراسيون نفسه متاع خوه هذايا نفس الكونفيغوراسيون. دونك ما تقلقوش رواحكم تقعدوا تكتبوا لي كونفيغوراسيون. المفيد في الكود هو البارتي اللي فيها اللوجيك. لي كونفيغوراسيون المجعولين ليهم لي فريم ورك باش يخدموا لكم هما الكونفيغوراسيون. جوست هنا باش نبدلوا الاسم الداتابيز كلوب ام اس ونصنعوها ما نعملوش غلطة قبيلي. ونهناش نبدلوا له اسمه كلوب
بس اي حاجه في النيمينج نتاع لي ميكرو سيرفيس نتاعكم دو بريفيرونس حطوهم كل ماجيسكول كيما نقولوا احنا بيست براكتس. باهي هوني باش نبدلو نيميرو دو بور زادا. باهي نصنعو قلنا في الداتابيز. دونك فوالا اي سي كلوب نقرا باهي تري بيان. دونك لهنا استانسنا بيهم دونك باش نضرب شويه كيما قبيلي توك نوصل اللي بيهم الفايده الناقص entities بوان كلوب. باهي هنا باش يكون private long id private string name شنو private long id president. Donc les deux attributs je donne donc private student name عندي student bien sûr student وهنا private list student student. باهي نانوتيوه entity نحطولو الجيترز والسيترز واللي كونستركتور نتاعو all are constructor. دونك هنا باش يكون عنده id باش تكون generated value strategy اللي هي لا identity. باهي هنا ساعة لازم نصنعهم. دونك create class student باش نحطها مش في entities par contre في package model خاطرها ماهيش entity هاي. اوكي دونك صنع لي package model صنع لي student. student simple برشا باش تجي للستودنت نتاع المايكرو سيرفيس الاخر باش تعمل له كوبي كله. رد بالكم تنساو الجيترز والسيترز مهمين برشا surtout في السيرياليزاسيون و ديسيرياليزاسيون في اي اوبجي. وي ما فهمتش الديفيرونس علاش ستودنت كانت انتيتي وبعديك بدلناها رديناها موديل في هذا. بون كيستيون. باهي ان فيت في الباز دو دوني نتاع الميكرو سيرفيس هذايا نتاع الميكرو سيرفيس كلوب سيرفيس الباز دو دوني نتاعو il va contenir كاين les informations نتاع الكلوب les informations نتاع les étudiants نتاع students موجودة في باز دو دوني أخرى. نرجع لي في هنا الشيما هوني باغ اكزومبل هنا الكلوب مايكرو سيرفيس نتاع الكلوب عنده اون باز دو دوني خاصة به فيها لي انفورماسيون نتاع الكلوب هذايا اسم الكلوب بون ايزي يعطي اسمه ومن بعد نزيدو حاجة أخرى. والميكرو سيرفيس هذايا étudiant مايكرو سيرفيس عنده في الباز دو دوني نتاعو الليست نتاع لي étudiants ولي انفورماسيون اللي عندهم علاقة بلي étudiants. دونك هوني وقت اللي حشتنا بالليست تاع لي étudiants باش نتعداو بمايكرو سيرفيس الاخر. دونك هوني في الميكرو سيرفيس نتاع الكلوب ما عندنا علاش نسجلوا في اون تابل دو تيب ستودنتس. دونك على هيك ما نحطوش انتيتي خاطر كل ما تحط انتيتي تولي اوتوماتيكمون جي بي ا يصنع لك اون تابل من ليتيديون هذاك ستودنت هذاك في الباز دو دوني نتاعنا. اور احنا مانيش باش نستعملوها مانيش باش نسجلوه في الباز دو دوني نتاعنا باش نستعملوا الباز دو دوني نتاع الميكرو سيرفيس الاخر. دونك على هيك عملت ديفيرونسياسيون بين لي دو. واحده بلوتو الاولين هذوما باش نسجلهم في الكلوب هذوما باش نسجلهم في الباز دوني فيها انتيتي وهذوما حاجتي بيهم باش نستعملوا ستودنت ما مانيش باش نسجلوا في الباز دوني باش نستعملوا كموديل باش ناخذوا من الباز دوني اخرى باش نعبي فيه لي دوني. دونك انا باش ناخذ باغ اكزومبل الباز دوني نتاع ستودنت ناخذ ان اتيديون معين ومن بعد نديكراي انستانس من ستودنت هذايا نسجل فيه اللي خذيته من الباز دوني مثلا نحكي لك. دونك على هيك فما ديفيرونسياسيون
الميكرو سيرفيس هذايا كيما حكيت في اول اركتيكتور، كل ميكرو سيرفيس عنده الحاجات اللي خاصه به اللي يتسجلوا ليه هو كهو. الكلوب هذاك عنده الباز دو دوني فيها جوست لي كلوب. الميكرو سيرفيس نتاع الستودنت يخدم خدمه الستودنت، كل واحد ابار. وقت اللي يستحقوا لبعضهم ما يسجلوش في الباز دو دوني نتاع بعضهم، جوست ياخذوا من بعضهم. جو سي با كان جاوبتك، فهمتني والا لا وصال؟ ايه فهمتك، يعطيك صح. باهي تري بيان، يعطيك صح انت. اوكي تري بيان. دونك هنا مازال مسطر لي ستودنت basic attribute should not be student. دونك هنا basic attribute ما نجمش نحاولوا. دونك نزيدو هنا transient exactement، نحط لي لهنا كيف transient. مبيه حاجه مهمه برشا، الريبوزيتوري نتاعنا ديما خذوا ريفلكس بعد ما تصنعوا الانتيتي نتاعكم، ما تنساوش الريبوزيتوري. ريبوزيتوريز كلوب ريبوزيتوري. به لهنا استنسنا به الكود زادا extend gpr repository باش ياخو كلوب وباش ياخو لونج اللي هو التيب نتاع الايدي نتاع الكلوب. باهي هذا جوها باهي. انا توا هذوما المره هذه باش نخدم الكوش سيرفيس قبل ما نتعدى الكوش ويب. شويه بيست براكتس. دونك هوني services club service. باهي شنو ما هما قلنا لي ميثود اللي باش نصنعوهم؟ الاولانيه باش تجودي void add president to club. شنو باش تاخو long id president وباش تاخو long id club. باهي جو بونس واضحه هذايا. دونك بعد ما نزيدو بريزيدنت في الكلوب نحبو نافيشيوه، باش يرجع لنا كلوب. get club with president. نحاول نعملهم ستيب باي ستيب، كل حاجه وحدها باش نجموا تفهموا خير وتستوعبوا خير الكونسيبت. باهي دونك get club with president. هنا شنو باش نعديلو؟ جوست الايدي نتاع الكلوب دونك ايدي كلوب. باهي باش نجوتيو توا étudiant في كلوب. دونك void add student to club. باش ياخو نفسها هذه جوست هنا ID student. ومن بعد باش يرجع لك الكلوب get مرة هذه فول كلوب بالبريزيدنت والليست دي étudiants فول كلوب. باش تاخو الاي دي نتاع الكلوب دونك اي دي كلوب. ومن بعد الاخرانيه باش ترجع لي اون ليست دو كلوب get all full clubs. بارين get all full clubs. باش تاخو شيء. Bon, on va implémenter cette interface. باش نimplémentيوهم الكل وبنبدا نخدمو ستيب باي ستيب. باهي add president to club. باهي هوني مادام فيها add و president اللي هو student باش نستحقو ناخذو student نتاعنا. منين باش ناخذوه؟ باش ناخذوه من الاوبن فاين. دونك نجيو هوني باش نصنعو الانترفاس اللي باش تخلينا نكومونيكيو مع الميكرو سيرفيس الاخر اللي هو ميكزيكوتي جو باهي اللي هذه هي التابل نتاعو. داكوردو. دونك احنا اون فا سو كونيكتي للميكرو سيرفيس هذايا اون يوتيليزون اوبن فاين باش ناخذوا لي دوني هذوما. واحد من هذوما باش يكون بريزيدون. دونك لهنا
نعملوا client ولا لا fine clients شنو نسميوه student client برا student client به لهنا باش يكون annoté find client très bien باش نعطيوه النيم نتاع اللي حاجتنا به النيم اللي هو وينك اللي هو student microservice دونك احنا باش ناخذه من student microservice هنا باش نعملوا دو ميثود واحدة باش ترجع لي student get student by ID شنو باش تاخذ بارامتر لونغ الاي نتاع student ولهنا باش نقولوا لها اللي الحاجة هذيا باش تاخوها من في get mapping ساعة من URL هذايا slash student نورمالمون مانيش غلط slash ID دونك اوتوماتيكمون تكونش علينا نخدمو في الكوش ويب عرفت اما جوست نخدمو فيها مرة هذه باش نطلبوها من الكوش ويب الاخرى نعرفش سي واضحة بالضبط ليدي كيفاش والا راكم كي تزيدوا تخدموها انتم تزيدوا تستوعبوها اكثر باهي دونك لهنا path variable name id باهي نورمالمون خاطر ساعات يصيروا لي اغزار هوني نورمالمون الميثود هذايا باش تكونيكتي على الميكرو سيرفيس الاخر وباش ترجع لي ستودنت اللي نعدي له الايدي هذايا نزيد نتاكد انا في الميكرو سيرفيس الاخر اللي كاتب بنفس الطريقه دونك لهنا student slash id نورمالمون سي بون باهي باش نزيدوها واحده اخرى باش ترجع لي ليست نتاع students get students même si هذايا مانيش نساقوها juste pour le principe مش تاخذ شيء en paramètres نرجع لي هنا get mapping على slash bon les petites API هوني slash API slash students normalement c'est bon donc فبلي نسأل حاجة oui الانوتيشن تاع الفاين كلاينت هذيك النيم ستودنت مايكرو سيرفيس شو باش تعملنا بالضبط؟ باهي الانوتيشن تاع الفايند كلاينت باش تعرف اللي الانترفاس اللي صنعناها هذيا سي ان كليون تاع فايند يعني هو باش يكونيكتي على ان اوتر ميكرو سيرفيس هذيا الانوتيشن كلاينت فايند كلاينت باغ كونطخ انك تزيد هنا نيم ستودنت ام اس كي نبداو نخدمو في اركيتكتور ميكرو سيرفيس نتعداو بالجيت واي دونك وقت اللي نتعداو بالجيت واي وبالريجستريشن سيرفيس اللي فازناهم قبل شويه نستحقوا جوست النيم باغ كونطخ كان جيت جوست تخدم بين دي ميكرو سيرفيس ما غير ماهمش في ان اركيتكتور ميكرو سيرفيس ما عندكش جيت واي وريجستريشن سيرفيس تنجم تتعدى هوني باليو ار ال يعني تحط كازيمون اليو ار ال نتاع السيد الكل عرفته تحط هوني اليو ار ال نتاع الميكرو سيرفيس هذا هوني فوالا دونك تحط اليو ار ال كامله سلاش بور سلاش واحد ومن بعد تعدي الوحد نتاعك دونك الفاين كلاين النوتيشن هذيك باش تقول له اللي راهي الكلاس هذيا الفا كومبورتي دي ميثود باش يكونيكتيو على اي بي اي اخرى باش ياخذوا من الاي بي اي هذيك لي دوني اللي موجودين هوني داكوردو والاي بي اي الاخرى هي ستودنت كيفاش ستودنت معناتها باش كونيكتي مع ستودنت الاخر الانتيتي نتاع اكزاكتومون كونيكتي مع ستودنت دونك لهنا الكلوب ما احنا زدناها في المود اللي معناتها زدنا ستودنت زدناها معناتها في اكزاكتومون سيرفيس زدنا معناتها كيفاش معناتها هو باش نجيب واحنا زدناها باهي فهمتك الكلام تاعك باهي اللي زدناه احنا ما زدناش انتيتي ماهيش في الباز دو دوني الموديل اللي صنعناها هوني
هذا سؤال سالته وصال قبيل. الموديل اللي صنعناه هوني ماهوش انتيتي يغزل له هنا، ماهوش باش يكون انجستري في الباز دو دوني. دونك استعملناه لغرض معين. دونك اغزل لي هنا التيب دو روتور نتاع الفايند كلاينت نتاع الكليون نتاعي باش يرجع لك ستودنت. وقت اللي انا باش نكونتاكتي ليت هنا، وقت اللي باش نكونتاكتي ستودنت باغ اكزومبل سلاش 1 هنا باش يرجع لي ستودنت. هذايا ستودنت. انا كي نحب نستعمل ستودنت هذايا في الابليكاسيون نتاعي كيفاش باش نستعملو؟ كان جيت ما ديكلاريتوش هنا ما نجمش نحط من ليه لحظه برك ما غير ما نحط كان نحيه ستودنت من غير ما نحيه ما غش عليه حاسيلو. دونك كي تنحيه ستودنت في التيب دو روتو هنا ما تنجمش ترجع ستودنت داكور دو. اور سي لونتيتي هذيا في حد ذاتها ماهيش بتسجل في الباز دوني، جوست حطيتها جوست جو لي ديكلاري باش نجم نحط فيها لي دوني، باش نجم نسجل فيها لي دوني، ومن بعد لاحقا في لي ميثود اللي نستعملهم جو في اكسبلوتي سي دوني لا بور ان افيشاج معين. انا جو في اكسبلوتي سي ان كونتينور كيما نقولوا احنا الكلاس هذيا il va contenir les réponses اللي باش ناخذوهم من المايكرو سيرفيس الاخر. يعني الستودنت تستخدم اساس انترميديير معاه. صحيت اكزاكتومون هكاك. واضحه ولا مازال فما يوسف؟ يعني كيف ما قبل عملنا ان انغيسترومون دو تيب ستودنتس بعد كي حاجتنا بستودنت فيديو نمشيو نشوفوا في الانتيتي هكاك. دونك هنا سي ان كونتينور هذايا كيما نقولوا احنا القالب اللي باش نحطوا فيه الريبونس نتاع لونتيتي الاخرى نتاع الميكرو سيرفيس الاخر. ميكرو سيرفيس الاخر اغزل له هنا شنو رجع لنا؟ رجع لنا هذايا اللي رجحوا لي هنا سي ان ايتيديون. كان انا هنا ما عنديش ايتيديون ما نجمش نحطه في بلاصه. سي ان انترميديير كيما قلت انت باش نتعداو به باش نجمو نخدموا انا فيشاج من بعد هوني. اما هو غيرمون ماهوش il va pas être enregistré في الباز دوني جوست باش نخدموا به خدمتنا وباش نافيشيوهم بعد. تشوفوا لافيشاج كيفاش بون نتصور كان تشوفوا لافيشاج في الاخر كيفاش باش يكون زيدوا تفهموني اكثر. باهي مازال فما دي كيستيون؟ باهي نكملوا مال. عملت له كوبي وقعد كوبي نورمالمون مش باش تقلق. باهي نرجعوا للامبليمونطاسيون هوني. دونك جي ديكلاري الفايند كلاينتس. بون فما حاجه مهمه برشا لهنا في المين. وقت اللي ما تخدم اوبن فاين لازم تقول له نخدم اوبن فاين. دونك نجي له هنا enable find clients هذا ما تنساوهاش. باهي نرجعوا للامبليمونطاسيون. دونك هوني حاجتنا نورمالمون جامبروفيز حاجتنا بالستودنت كلاينتس. لازمنا نتوارديوها حاجتنا معناتها اون دوطخ تيرم هذايا كيما باش تخدم كيما الكلوب ريبوزيتوري. كلوب ريبوزيتوري باش ناخذوا منها اي حاجه عندها علاقه بالباز دوني نتاع الكلوب، وهذايا باش ناخذوا منها اي حاجه عندها علاقه بالستودنت اللي هي في الباز دوني نتاع السيرفيس الاخر. عرفتها؟ نعرف نجم تظهر معقده شويه ما صدقوني استنسوا بها شويه تحسوها سامبل تولي. دونك كيف كلوب ريبوزيتوري كيف باش ننجكتيوها. باهي donc on va récupérer l'étudiant ou le club. Donc club égale club repository point find by id club point get. Donc هنا on a enregistré في الكلوب هذايا الكلوب اللي الايدي نتاعو هذا واضح. توا هنا student باش نعيطوا للقالب نتاعنا student
باش نسجلوا فيه الستودنت اللي باش ناخذوه من الفاينت نتاعنا من الكليون تاع ستودنت. دونك ستودنت كلاينت بوان get student by ID باش نعديوها هنا الاي دي نتاع البريزيدون. باهي اد دونك باش نزيدو. باهي نجمو نعملوها بالطريقه هذيا، ناخذو الكلوب نتاعنا ونعملو له set ID president، نعديولو ID president طول، ونعملو club set president set. مانيش عامل بريزيدنت انا، لحظه برك في الكلوب نتاعي هوني مسميه ستودنت هنا بريزيدنت. هنا عملت غلطه صغيره. دونك هنا الستودنت اللي نحب نسجله هو البريزيدنت، وهنا الليست نتاع ستودنت. حاجه باهيه في لامبوك ما كيش نبدل انا لونتيتي هذيا، مانيش باش نسحق باش نعاود نبدل في جيتر وسيتر الكل اوتوماتيكمون باش تصير العمليه ربحا للوقت. دونك لهنا تولي set president. دونك set president شنو باش نعديولو؟ باش نعديولو الستودنت هذايا اللي خلينا نبدلو president اللي هو خذيناه من الباز دوني الاخرى على اساس هو البريزيدنت نتاع الكلوب هذايا. يعني بريزيدنت وباش نعملو كلوب ريبوزيتوري بوان سيف للكلوب نتاعنا. باهي نورمالمون هذايا البوت كود هذايا باش يسجل لي جوست البريزيدون في الكلوب. دونك كي نحلو الباز دوني من بعد نتاع البريزيدون نتاع الكلوب بلوتو باش يخرج لي اللي باش نعديهولو هنا هو البريزيدون. باهي خلينا نعملو تيست صغير، نصنعو الكوش ويب نتاعنا. باهي كلوب كنترولر دونك هنا ريست كنترولر ريكويست مابينغ نحبو يبدا بالاي بي اي /API. باهي دونك الميثود باش تكون نفسها هذه. جوست باش نستحقوا للسيرفيس. دونك هوني باش نعيطوا للكلوب سيرفيس وباش ننجكتيوه اوتو وايرت. في بابا هوني. باهي مانيش منوتيه سيرفيس، لازم بيان سور ديما تذكروا وقت اللي تستعملوا سيرفيس لازمكم تنوتيوه. باهي تري بيان. ومن بعد شو البنه وقت اللي تخدم بالميكرو باللي سيرفيس كوش سيرفيس الكوش ويب نتاعك شد خفيفه ونظيفه. دونك جوست تعمل كلوب سيرفيس بوان ات بريزيدنت كلوب. يعني باش نعديلو اي دي بريزيدنت اي دي كلوب. وكهو انتهت العمل. يعني ستارت في عوض ما نلقص الكود هنا ولي جوست ستارت برك نتاع كود. دونك بيان سور هوني بوست مابينغ ولا بوت مابينغ ولا كيما تحبوا باش نبوتيو في سلاش بريزيدنت جربوا هكا. بون بيان سور هذا احنا باش نتحكموا فيه من بعد ان شاء الله. لهنا اي دي بريز لهنا سلاش كلوب لهنا اي دي كلوب. très bien. باهي دونك هذوما باش يكونوا باث فاريبل بس فاريبل. هنا نعيم هذا مانيش قاعد نزرب برشا سافا. باهي on va essayer de lancer tout ça. لا قبل لازمنا نعملو كلكو كلوب. هنا في كمان لاين رانر برشا عباد في الكود اللي خدمتوه يعطيكم الصحة. كل واحد يخدم بطريقة عرفت. بالرسمي لقيت دي كود ما أحلاهم، كل واحد نوع في طريقة خدمة. فما شكون يخدم بالامبليمنت يمبليمنتي كمان لاين رانر ومن بعد من غادي ينجم يوفرايد الميثود هذا يولي تول يخدم بهم.
ما انا باش نخدم بالميثود اللي بستانس بها انا. دونك كوماند لاين رانر كوماند لاين رانر باش تاخذ ان بارامتر كلوب ريبوزيتوري تسجل خاطر دي كلوب ريبوزيتوري باهي. دونك كالعاده باش ريتيرني سي اون فونكسيون لامدا الارجز هوني on va ajouter des clubs donc club repository.save باهي خلينا نعملو plusieurs هنا club نقلب new club نصنع constructeur آخر فيه just النيم متاع الكلوب بركة constructeur عطيني النيم كهو. نرجع هوني في وسط الواحد نعديلو EUC par exemple EUC هوني Univision باهي. باهي très bien. هوني اسكو صنعت الداتابيز انا ولا لا؟ اي سي كلوب ام اس بلي بروحي صنعتها في لحظة هذه لازم تكون annotated بين مصنوعة موجودة. باهي وين المشكل دونك base controller define client internet باهي نعاود نلانسيو normalement c'est bon. AUC club MS not clubs MS ناحية الاس اكيد. باهي très bien. دونك هوني صنعت لنا تاب الكلوب فيها الايدي فيها النيم. دونك باش نحاولو نعملو اد بالميثود اللي عملناها تو اد بريزيدنت كلوب اللي هي تاخذ هكا بارامتر. دونك هنا تولي باش نتعداو بالجيت واي كلوب ام اس اش اي بي اي بريزيدنت الايدي نتاع بريزيدنت. لهنا البريزيدنت باش ناخذوه بالباز دوني نتاع سيرفيس الاخر. دونك هنا باش نعديو باش نحطوه هنا نشوفو باهي نوت الاود علاش بوست. دونك قلنا بوست اوكي نجيو نشوفو هنا سي بون الايدي نتاع البريزيدنت تزيد. توا اون فا اسيي دافيشي السيد هذاك. نرجعو للكود دونك في l'implémentation هوني on va essayer d'afficher le club interne. باهي كالعادة on va récupérer le club. donc club égale à club repository point find by id club point get. باهي خليت الكلوب هذايا شنو باش نعملو؟ باش نفيريفيو اسكو الكلوب هذاك فيه بريزيدنت ولا. دونك راني نعملو if club point get president get id president différent de nul. وقتها on va récupérer
le président interne. Donc وقتها on va faire donc هنا student client get student by id. l'id هو باش يكون club get id president. باهي هذا هو student لازمنا نسجلوه هنا في student في القالب نتاعنا نتاع قبيلي. ومن بعد الستودنت هذايا باش نعديوه في الكلوب. دونك باش نعملو كلوب بوان سيت بريزيدنت هنا باش ياخذ ستودنت هذاك. بيان نورمالمون هذا هو. ومن بعد هنا في الكود باش نرجعو جوست الكلوب نتاعنا. خلينا نعملو له الاي بي اي نكسبوزيوه لهنا نورمالمون يكون get mapping لهنا خنحطو سلاش club with id club with president. باهي دونك هنا id لهنا path variable name id. باهي دونك هنا كالعادة simple et facile return club service. ديجا خدمناها الميثود يعطينا صحة. get وين هي وين هذه get club with president. هاي id club normalement c'est bon. نعاودو نلانسيو. ça va متابعيني؟ ولا قصت عليه كونيكسيون ونحكي وحدي من قبلي؟ ليه معك هيا باهي تخي بيان. باهي واضح ولا؟ والله نحب نتأكد يا دليخ، نحب نتأكد. باهي لكن هوني باش نعاودو نزيدو هاك هذايا باش يكون البريزيدنت نتاعنا باش نحاولو نافيشيوه. دونك club with president دونك API هوني club with president باش نافيشيو الآن. باهي كالعادة get. باهي اغزروا البنة بالنسبة ليا كيفاش افيشيها لك. افيشي لك لهنا لي زانفورماسيون نتاع الكلوب. هذا الايدي نتاع الكلوب، النيم نتاع الكلوب والايدي نتاع البريزيدنت. ومن بعد زادك اونتيتي اخرى بريزيدنت حط لك في وسطها لي زانفورماسيون نتاع البريزيدون. لهنا وقت اللي نخدموا في الفرونت هذا نجمو نخرجوا منها برشا حاجات. دونك انا راه حاجه باهيه. ومن بعد لهنا زادني قال لي راهي ستودنتس نول. هاتو توا احنا الهدف نتاعنا تو انا باش نعبيو الليست نتاع لي ستوديون هذايا. باهي نرجعوا للامبليمونطاسيون تاع السيرفيس نتاعنا. دونك عملنا دو ميثود حتى تو، واحده تاجوتي البريزيدون، واحده تاخذ البريزيدون تاخذ الكلوب بلوتو بالبريزيدون نتاعو. باهي تو باش نزيدو ستودنت للكلوب. لازمنا ريكوبيريو ستودنت كالعاده. دونك ستودنت ايكال بيان سور باش ريكوبيريوه ناخذو من الكلاينت. كيفاش نديكليري ستودنت كلاينت بوان get student by id student. باهي تري بيان. وباش ناخذو لا باش نحكي انا هنا باش نستعملو التابل دو جوانتور. احنا وقت اللي باش نسجلو ان اتيديون في كلوب وقتها باش نستحقوا لو تابل دو جوانتور، وقتها باش نسوفغارديو الحاجات هذوكم في اون تابل باش نقولوا له كيما فسرت قبيلي اللي راهو الكلوب الفلاني يابارتوني ليه ليتيديون الفلاني. الكلوب 1 مقابلو اتيديون 1، كلوب 1 مقابلو اتيديون 2، كلوب 1 مقابلو اتيديون 5، كلوب 1 مقابلو اتيديون 26. دونك لي انفورماسيون هذوما باش نستوكيهم سي اون تابل دو جوانتور. التابل دو جوانتور انا جي بريفيري اني نصنعها هوني وباش تكون اونتيتي جي بي ا. باهي نتصور بوتيتر فما دوطخ ميثود دو فير. انا كيما فسرت قبيلي حاولت خذيت
فكره على جي بي إيه كيفاش يصنعها تابل دو جوانتور، وحاولت نعمل حاجه كيفها. اما ممكن واحد فيكم يلقى نوتر سوليوشن ولا حاجه، نتصور موجود. باهي دونك باش نعمل اون تابل دو جوانتور باش نسميها clubs x students. باهي شنو باش يكون فيها؟ باش يكون فيها private دونك الاي دي نتاع الكولون، خاطر بيسكو هي باش تكون entity لازم يكون عندها اي دي. دونك لهنا private دونك هذايا باش يكون توا اي دي student private long ID club. باهي باش تسجل في الباز دوني دونك لازمها تكون entity يكون فيها les getters و setters no args constructor on args. هنا باش نحطو ال ID باش نحطو generated value. استراتيجي نتاع جنريشن نتاعنا هي كالعادة identity ولا auto كيما تحبوا. نورمالمون فيه البركة بيان سور باش نصنعو لها ريبوزيتوري نتاعها. interface clubs students repository. دونك هنا كالعادة extends من GPA repository. به هنا باش تاخو clubs x student وهي دو تيب لونغ لايدي متاعها. كملنا من هذه نورمالمون نجمو نستعملوها هوني، لازمنا ننجكتيوها قبل بيان سور مننساوش الحاجة هذه. clubs x student repository clubs x student repository ننجكتيوها بالأوتو فايروس. به دونك احنا كي باش نزيدو في ليني في التابل هذايا باش نعملو لها سيف ديريكتومون نيو student. هنا باش نعديوها نول الاي دي نتاعها خاطر باش يتجينيرا وحده. نحب نتاكد اللي فينالمون باش نخدم بطريقه اخرى. هذه الاي دي نتاع ستودنت قبل دونك باش نحيلها النول هذايا وباش نحط الاي دي نتاع ستودنت هوني. هذه ستودنت وهوني اي دي كلوب. باهي void نورمالمون هذايا باش تسجل تري بيان. هذايا باش نكسبوزيها في الاي بي اي. وي اما اون كاسيون. add student club دونك هوني كالعادة جوست باش نتعدى بالسيرفيس club service وين هي add student club. فوالا باش نعدي لها الاي دي نتاع student والاي دي نتاع الكلوب. هوني باش تكون post mapping باش تكون في استعملوا كيما قبيلي نفس الستركتور اما لهنا student. هوني student لهنا id باهي لهنا باش تكون variable النيم نتاعها id student وهذه id club. باهي très bien normalement ça va. باهي on va relancer. très bien نطلع نجيو هوني. باهي لهنا باش تكون فارغة ساعتها خاطر عاودنا من الأول. دونك باش نعملو باش نزيدو ساعة البريزيدون. زدنا البريزيدون باش يولي عندنا بريزيدون هوني.
كيما تلاحظوا عندنا cette table qui est vide توا وتوا كيما زدنا البريزيدون باش نزيدو student اوكي دونك التابل هذايا نورمالمون يولي فيها هكا باش نزيدو زادا الواحد 3 نفرشيو باش يولي 3 كيما قلت لكم قبيلي كل ستودنت مقابلو الكلوب نتاعو دونك هنا باش نزيدو زادا 4 باهي دونك 1 3 و4 موجودين في الكلوب الاولاني هنا جوهم باهي توا باش نتعدلو لافيشاج get full club دونك ناخدو توا الكلوب بالبريزيدون نتاعو بالليست تاع لي ستوديون نتاعو باهي ركزوا معايا شويه هوني هذايا كملت جوها باهي on va récupérer le club كالعادة اقل club repository found by id الكلوب هذاك get توا الكلوب هذايا باش نعبيوه باش لا قبل ما نعبيوه استنى فما كود خير من هكا احنا باش نريكوبيريوه بالبريزيدون نتاعو ومن بعد نزيدو عليه ليست دي ستوديون احنا ديجا صنعنا اون ميثود ترجع لي الكلوب وديجا البريزيدون مسيتي فيها دونك نجمو نستعملو ديريكتومون الميثود هذيك دونك get club with president وباش نعديو لها كالعادة الايدي نتاع الكلوب نتاعنا باهي دونك الكلوب اللي ريكوبيريتو هنا ديجا في وسط البريزيدون ديجا مسيتي هذا ديجا افونتاج كي تخدم ستيب باي ستيب اللي تنجم تعاود تستعمل لي فونكسيون نتاع لي ميثود نتاعك بلوتو باهي توا باش ناخو لي زيتوديون اللي يابارتونيو للكلوب هذاك اللي احنا في الباز دو دوني هذيا معروفين بالجوانتور كل اتيديون نقابلو لايدي نتاع كلوب شنو باش نعمل هنا بيان سور باش نتعدى بالكلوب اكس ريبوزيتوري هذايا نتعدى بالتابل دو جوانتور اما التابل دو جوانتور مانيش باش ناخذ منها كل شيء انا باش ناخذ منها جوست لي ليني اللي فيهم لايدي نتاع الكلوب اللي حاجتي بيه سوبوزون هنا عندي 3 و 4 و 5 و دوطخ كلوب وحاجتي كان بالاي دي نتاع 1 دونك حاجتي جوست باللي ليني اللي فيهم اي دي كلوب 1 دونك هذا باش نمشي نصنع انا الفونكسيون الميثود هذايا في الريبوزيتوري هوني كيما فسرت في الفورماسيون اللي فاتت يسهل عليك برشا الخدمه هنا وقت تصنع دي فونكسيون ما تحقش باش تعدي لها الكويري نتاعها دونك جوست باش نقولوا لي تيب دو روتور نتاعها سي اون ليست نتاع كلوبس اكس ستودنت فوالا وهي find by id clubs نورمالمون هذه هي وباش نعديو لها long id club دونك just the fact اني كتبت السطر هذايا جي بي وحده في وحده il va générer الروكيت اس كيو ال اللي باش تدخل على الباز دوني وباش ترجع لي لي ليني الكل اللي الايدي نتاع الكلوب فيهم ايجال الايدي اللي باش ندخلو انا طبعا عشان تيستي بالان بيسكو مازلنا في الفاز دو تيست باهي دونك نرجع هوني هذايا باش جو في ستوكي لو ريزولتا دون اون ليست نتاع فوالا كلوب اكس ستودنتس كلوب اكس ستودنتس ايجال student repository point find by id club باهي نورمالمون جاونا باهي هنزيد نخمم شويه احنا دونك الليست هذايا باش نستعملوها باش نعبيو بها لي زيتوديون باش نريكوبيريو غراس الليست هذايا لي زيتوديون اللي يابارتونيو للو كلوب اللي الايدي نتاعو هاك قداش مشقل بالجمله باهي دونك هنا باش نستحقو زادا اون ليست ديتوديون اون ليست نتاع student
students باش تكون فارغة pour l'instant on بعد نملها new array list فارغة. به the tricky part on va parcourir toutes les lignes متاع الليست هذيا. باهي الليست هذيا ما قلنا فيها لي ليني وين لايدي معين. donc on va parcourir cette liste students.for each. باهي donc for each هنا نستعملو en fait on va itérer حسب الفاريابل هذايا. باهي هندسة الميثود اللي زدتها في الكلاب اكس ستودنتس ريبوزيتوري وين استعملناها؟ هاو تو باش نستعملوها مازلت ما استعملتهاش. بون لي استعملتها لحظة برك اي استعملتها هوني. استعملتها خذيت لا ليست لحظة برك خلينا نوريك. هنا سوبوزون عندي 2 وعندي 3 سوبوزون. دونك هوني وقت اللي نسجل عندي دي étudiants يابارتنيو لل1 وعندي دي étudiants يابارتنيو لل2 ول3. انا حاجتي كان بالليني هذوما اللي فيهم ID ايكال 1 داكوردو. دونك نستحق باش نرجع لي ليني هذوكم عملت لا ميثود اللي صنعتها تو. لا ميثود اللي صنعتها تو استعملتها هنا باش عبيت سيت ليست دو تيب كلوبس اكس ستودنتس باللي ليني اللي فيهم ان اي دي دوني. احنا باش ندخلوا الاي دي وباش نملاو به الليست هذايا. واضحه؟ جاوبت على الكيسيون تاعك ولا فهمتك. يعني خاطر جوستني معناتها ريت كان الاسم تاع الكلوب اكس ستودنت ريبوزيتوري وقلت فايند باي اي دي كلوب هذيك موجوده في جي بي ار. في جي بي اللي احنا اون لا ديكلاري تو سوي ديكلاري توا. اي بون ريمارك هذيك صح. معناتها الميثود اللي عملناها احنا هذيك توا معناتها خدمنا بها هذيك الميثود اللي عملناها احنا توا فايند باي كلوب اي دي. هذيك اللي باش ترجع لنا لي ليني الكل اللي فيهم الكلوب الفلاني. انا باغ اكزومبل حاجتي بالكلوب الاولاني رجع لي لي ليست نتاع لي ليني الكل اللي فيهم الكلوب هذاك. دونك استعملناها هاي نفسها هوني. واضحه؟ واضح. باهي ومن بعد j'ai créé une liste d'étudiants فارغه pour l'instant. وليست d'étudiants هذيا هي اللي باش نعبيها باللي étudiants اللي حاجتي بيهم لي étudiants اللي appartenيو للكلوب معين. ومن بعد باش نسيتيها في الكلوب. هاتوا نشوفوا كيفاش. باهي حاولوا ركزوا هنا سا دوموند شويه هكا شويه تركيز. راهي سامبل على الاخر اما جوست ركزوا. باهي دونك هنا من اللي باش نعمل به ليتيراسيون نتاعي شنو باش ناخذ منه. دونك هما من لي ليني هذوما الكل سوبوزون باش نجيب لي 3 ليني هذوما باش ناخذ جوست لايدي نتاع ستودنت خاطرني باش حاجتي بلي ستوديون. دونك هذيك باش نعمل له get id student. باهي توا كي عندي لايدي ستودنت شنو باش نعمل بيه؟ انا عندي اون بوكل باش ناخذ لي زايدي ستودنت الكل اللي يابارتونيو للكلوب هذايا. ان شاء الله نكون واضح اللي نقول فيه. باهي هذوما باش نحطهم بلوتو باش نريكوبيريهم من الباز دو دوني نتاع السيرفيس الاخر. باهي خموا معايا هنا شويه. دونك باش نعيط للفايل نتاعي فرع عاديه. باهي صورة عادية لازمني نعرف قداش فيه من ليني. لحظة برك. كلاب ريبوزيتوري دونك كلابس بلانك سايز نورمالمون سايز. باهي اوكي ويت خلينا مثالش في البازيك نرجعنا للبازيك انت اي
inférieur ou égal. Donc هذايا et place باهي شبيكوني هيك انت égal 0. باهي اسكو يبدا من 0 ولا لا on verra من بعد. باهي دونك باش نعاودو نستعملو هذايا باش ناخدو الايدي باش ناخدوه من الكلاينت نتاعنا student client get student by id x. باهي هذايا wait for me. باهي دونك احنا on va itérer من البداية متاع الليست كل وحدة. باهي clubs x student point تولي get e. باهي والاي هذيك اش نعملو لها get student هكا. باهي تري بيان. دونك السطر هذايا باش يرجع لي ليتوديون اللي الايدي نتاعو هذا، واحنا في الرياليتي حاجتنا باش نزيدو في الليست نتاع ستودنت. دونك student point add باش نزيدولو الستودنت هذاك. نورمالمون الفور هذايا جوها باهي. ما نعرفش اسكو الليست تبدا من 0 وزادا كيما اي حاجه اخرى ولا نورمالمون 0. باهي دونك هنا عبينا الليست تاع ستودنتس هذايا في كل ايتيراسيون باش نزيدو لها الستودنت بيدو اللي الايدي نتاعو مقابل الايدي نتاع الكلوب هذايا. باهي كونفيوزينغ شويه اما كان تركزوا فيها تفهموها. ومن بعد في الاخر باش نعملو كلوب بون سيت ستودنتس باش نعاديو لها ستودنتس. باهي وهنا باش نرجعو كلوب. باهي نرجعو للكوشواب. في الكوشواب باش تكون عندنا نفس السيناتور. باهي هنا باش تكون get mapping نورمالمون هاي get mapping باهي فول كلوب. باهي فول كلوب انا ندخل الايدي نتاع الكلوب وباش تعمل لي ريتيرن في السيرفيس نتاعنا باش ناخذ الميثود اللي عملناها توا get full club. هنا id club هك هنا path variable. دونك هنا باش نزيدوها الايدي نتاع الكلوب اللي حشنا بيه. عندي path variable name id. Normalement c'est bon. On va retester. بهذه باش تفرق توا خاطر نعاودنا من الاول باش نزيدو كيما قبيلي. دونك هذايا شويه هذايا نزيدو بريزيدون. زدنا بريزيدون. هنا زدنا ستودنت هذا نزيدو هذايا نزيدو هذايا. دونك نرجعو لهنا في الداتابيز نتاعنا. الكلاب الاولاني عنده بريزيدنت واحد وعنده لي ستوديون واحد وثلاثة واربعة. دونك نورمالمون الميثود هذايا توا باش نعيطولها get لهنا باش نعديولها 1 نورمالمون باش تافيشي لنا حشنا بيه get هذيك اللي
اوكي دونك ابارامون ما يبداش من 3 ما يبداش من 0 يبدا من 1 على هيك ديما جو بريفير انا نعمل بالفور ايتش خاطر بي اون فا ايسيي من 1 ترى اوت اوف باوند شكون مستانس يخدم فور هكا يعرف منين تبدا من توف بلوتو ليست يتري على اون ليست فما يكون حل يبدأ من زيرو راهو عادي. يبدا من 0 يبدأ من زيرو أما أنت عاملة إتيكالا أو أصغر أو إتيكالا. دونك حتى حتى يولي يقالا أصغر نص باهي داك كيف نورمال يخدم. مليح فرد مرة مالا خلينا نزيدو شوية ديزانفورماسيون في الداتابيس تول من غير ما ندخلو فيهم احنا نجيو هوني باهي خلينا نزيدو الاخر سيرفيس كلوب سيرفيس هنا كلوب سيرفيس بوان باهي نزيدوه بريزيدنت نعملو هاك باهي نحطو 2 ولا 3 بريزيدون نتاع 2 و 4 بريزيدون نتاع 3 باهي كلوب سيرفيس هوني اد ستودنت اد ستودنت كلوب من هنا نحطو الاولاني بريزيدون في نفس الوقت ممبر به هوني نحطو ناحية 3 و 4 نحطو 2 3 و 4 ممبر متاع الكلوب الثاني والكلوب الثالث منحطو فيه حتى حد باهي اون فا ريلونسي تو باهي تري بيان استناو لحظة برك دونك هوني عندي سجلوا لي دوني في الباز باهي تري بيان هنا باش نحاول نافيشي مرة أخرى تري بيان تري بيان افيشيت الكلوب بالاسم ولا الايدي نتاع البريزيدون في وسط البريزيدون نتاعو وفي وسطو اون ليست مرة هذي في الافيشاج استعمل اون ليست فيها لي زيتوديون الكل يابارتونيو للكلوب هذاك ياكوردو به بريسك كملنا تو بريسك قعدت لنا الفونكسيون الاخرانيه بالكل اللي هي كما نقولوا احنا باش تحوصل اللي خدمناه الكل حتى تو سي لا فونكسيون كي افيشي tous les clubs فيهم البريزيدنت نتاعهم والليست نتاع لي ستوديون نتاعهم شنو باهي هذايا شنو باش تاخذ سجلنا اون ليست دو كلوب دونك كالعاده ليست نتاع كلوب باهي بشوي قاموا معايا on va utiliser cette fonction là باش نرجعوا الفول كلوب بالواحد بالواحد باهي خلينا نريكوبيريو لي كلوب الكل دونك كلوب ريبوزيتوري بوان فايند اول خليت لي كلوب الكل من بعد في لي كلوب الكل باهي شوي اي باش نستحق بخلاف الليست هذيا نورمالمون نستحق ليست اخرى فارغه انا لحظه برك دونك هنا كلوب زون هذيا باش تكون نيو اري ليست هذيا باش نعبيو فيها كيما نقولوا احنا الكلوب لحظه برك دونك for each لحظة برك لحظة
اتش كلوب كل دونك شنو نعمل هي كلوب 1 لحظه نكمل نكتب كود بعد نفسر لكم دونك كلوب 1 بون اد من هي انا get full club get full club ولهنا باش نعدي له الاي دي اللي هو موجود في هذه get id ولهنا باش نعمل ريتيرن نتاع الكلوب هذايا. باهي هوني عملت دو ليست واحدة خذيت منها الليست تاع الكلوب الكل. لهنا الليست نتاع الكلوب الكل ما فيهاش كيما نقولوا احنا لي بريزيدون ولا زيتوديون وغيره. سي اون ليست فيها جوست النوم نتاع ليتوديون ولا النوم بلوتو نتاع الكلوب وبيتيتر زاد الاي دي نتاع ليتوديون نتاع البريزيدون. دونك من غادي استعملت الليست هذيك باش ناخذ من كل اليمون منها الاي دي نتاع الكلوب بيدو. باهي علاش؟ خاطر الميثود اللي صنعتها انا هوني ترجع لي لو كلوب كامل بالليست دي ستوديون بالبريزيدون نتاعها اترافير لاي دي. دونك انا استعملت هنا باركوريت هذايا خذيت الليست هذيك كل واحد فيهم خذيت منه لاي دي والاي دي هذاك عديته كوم بارامتر للميثود اللي صنعتها انا هوني داكوردو. دونك عبيت الليست الثانيه هذه اللي كانت سيرة الليست عبيتها باش عبيتها بالفول كلوبس. دونك الليست هذيا كل ليني من الليست هي في حد ذاتها فول كلوب داكوردو. جوست باش نسمعوا توا البارتي ويب نتاعها باش نعملوها نردوها اي بي اي تابع الاي بي اي نتاعنا. لهنا return web service get all full clips. هنا كيف get mapping all full clips. Normalement هذه الأخرى باهي. دونك get all full clips سي بون وصلنا للوبجيكتيف فينال نتاعنا. الافيشاج اللي خذيته في الاخر فيه لي زاتريبيو نتاع الكلوب فيه خذينا البريزيدون من الميكرو سيرفيس الاخر خذينا ليست نتاع الكلوب مسجلين تعدينا للثاني تعدينا للثالث الثالث الرابع ميم سي هما حديثهم فارغين وكهو. دونك عملنا الكونيكسيون بين دو ميكرو سيرفيس ديستان خدمنا الريجستريشن سيرفيس خدمنا الجيت واي سيرفيس وكملنا pour aujourd'hui. يعطيكم الصحة و merci pour votre attention.